بنتكلم على الاكتشاف الأثري الخطير جدا، هو اسمه نبتة بلايا. نبتة طبعا هي مدينة وجبل وكمان عاصمة، يبقى أثريا تسمى إيه؟ نبتة بلايا. ناخد بالنا من كلمة نبتة، هي موجودة لحد النهاردة، موجودة في السودان الحالي يعني. طيب النبتة بلايا يعني إيه؟ احنا قلنا النبتة اللي هي المدينة والجبل والعاصمة، وبلايا اللي هي الحوض أو البحيرة اللي بتمتلي بيها إيه؟ مياه الأمطار، عشان خاطر بيستخدموها في مواسم الجفاف. طيب الاكتشاف ده عشان خاطر برك احنا بنتكلم على التزييف، فهذا الاكتشاف الذي للأسف الشديد المصريين دون حياء نسبوها بالتزوير والتزييف لأنفسهم، رغم ان اسم نبتة.